خلقتك للعبادة فلا تلعب، وقسمت لك رزقك فلا تتعب. الله. تتعب مش تعب الجسم، تتعب تعب العقل والفكر. ما ينامش الليل. ها؟ ما ينامش الليل. وتقعد تفكر وتعمل مش عارف لا. يتعب يعرق. خلاص كده؟ فإن أنت رضيت بما قسمته لك فرحت قلبك وبدنك وكنت عندي محمودا. الله. وإن أنت لم ترضى بما قسمته لك فوعزتي وجلالي لأسلطن عليك الدنيا تركض فيها ركض الوحوش في البرية ثم لا ينالك منها إلا ما قسمته لك. الله. وكنت عندي مذموما. يا ابن آدم خلقت السماوات والأرض ولم أعي بخلقهم، أيعيني رغيف عيش أسوقه لك؟ الله. يا ابن آدم أنا لم أنس من الرزق من عصاني فكيف بمن أطاعني؟ الله. يا ابن آدم لا تطلب مني رزق غد لأني لم أطلبك بعمل غد. الله. نعم. الله.